شأنكم وعلو لمكانتكم، ولكن إياكم أن ترفعوا طموحكم بلين جانب فتطمعوا. وقع خطاك أغاني شجية وصمتك إنشاد. كنت حالما يا حاكم البلاد، لن تقوى إرادتي على الطمع، وأنت سيد من قمع. انهضوا هيا. أريد أهراما جديدة ومعابد عتيقة. سندعو أشتار لتزورنا، وكذلك زيوس وفينوس. هيا. لن ترى الدنيا ملكا كملكي ولا حاكما مثلي. أنا الحقيقة اليقين. مولاي الوحيد الفريد بطريقته، ازرع فينا السبيل إلى النجاة. علمنا كيف نحكم، فقد جفت براءتنا وتقزمت أمنيات أبطالنا وصرنا ضعفاء. مولاي التاريخ كتاب أبيض سنخط عليه بخطنا الذهبي. سنسطر العالم صفر العظماء، فلنغير وجه العالم، فلتهتز جبال الأرض فما عاد صوتها يرجف. هذا عصر الكلام، عصر الأفواه المتحركة. أريد للحجارة أن تهتف لمجدي. ليعلم الجميع أني أمرت بأن الحلم على الشعب واجب، فليحلموا بسعادة الحاكم. فإن تكلمت يوما علمت أنهم يحلمون بأنفسهم فيحل غضبي عليهم. نحن الحاضر والمستقبل، ها نحن ننمو في بطون الحوامل. أنا المولود الجديد، أنا صوت الصرخة الأولى. محكوم عليكم بأن أكون الغد دائما، القادم الذي لا يصل. أصبحت كل شيء. رسموا صورتك في المياه، نقشوا اسمك على قطرات الندى، جمدوا الهواء تماثيل لك. كم تعاليت وكم تغيرت. للحاكم ملابس الحكم، ولهم ترانيم المجد ورغيف الخبز. من جد وجد. إنه العار، طريقك وهم، والوهم ضياع. ستسقط في التيه وتسكنك الغربة، فتضيع في كرسي السيادة. خلقت من تعب وعشت للصحراء والظمأ. ستسقط في وهمك وأحلامك، وما أصعب أن يأسر الحلم صاحبها. أنا أسرت حلمي. حلمك أسرك. أنت عارف من مبادئك، مجرد من إنسانيتك. أنت ذئب جائع. شعبك يموت، يضمحل مثل بركة آسنة في صيد حارق. يئنون ألما وجوعا ومع ذلك يحلمون بماذا؟ بماذا؟ يحلمون بسعادة الحاكم. هل مر على التاريخ قهر كهذا القهر؟ ظلم كهذا الظلم؟ موت كهذا الموت؟ كفى. اخرسوا. حمقى. مولاي الحاكم بحلم. وجهك يزدهي بالألوان، فماذا تحمل لنا؟ الجبال حزمت أمتعتها حتى التراب يحلم بسعادة. الله. والشعوب الجديدة تهتف بحياة. الله. هي باعث الحلم من سباته العميق. الله. حلم جميل. كفاك التنغمات. حلم كاذب. كم من البشر سخرت في حلمك، وكم من الأموال أنفقت ولأجل من؟ هذه المرأة مدسوسة، لعنة من الأعداء حقت علينا وعلى أحلامنا. خائنة. من خان حلمي فهو ضدي، ومن كان ضدي صار عدوي، ومن كان عدو الحاكم صار عدما. دم الخيانة قدر، إن تركته استفحل. سنقتلك ونلون من دمك لوحة الانتصار. ستكونين قربان الولاء الأبدي، عبرة لمن سال لعابهم وكثر كلامهم.
ستلعنك الأبواب المضطرة بالشتائم ويسبك الأطفال الجوع وقد قسمت أهلهم بين الجيش وبناء النصب. عليك اللعنة وقد استيقظ فيك فرعون. مولاي، سأقود الشعب لبناء أهرامك الجديدة. سنقلب وجه الزمن، سننتقي من الحضارات فنضاهيها لا بل نتفوق عليها. ستدفعون ثمن استحضاركم، ستهزمون وتدوسكم أقدام الغضب، ووحدي أنا سأكون الصوت والمنبر والجسد المخبر. أما أنتم فقبور متحركة. اخرس يا خاينة. مشطوا الطرقات، تسلطوا على النبض والخفقات، نبشوا في شرود الصبية الصغار، فمن كان لا يحلم بالحاكم اسجنوه، اقتلوا الفكرة في مهدها. سأبحث في أول الحكايات الصغيرة، أراقب ألعاب الصغار وأحاديث الكبار، فالكلمة فكرة والفكرة حرية والحرية انحراف. هو يعترف الحلم لا يكون إلا للحرية. أوغاد منذ الصغر وأنا قطعة صماء حفروا عليها الشعارات الكبيرة: الوحدة خلاص الأمة، التكاتف عماد القوة، وقالوا أيضا أننا أقوياء وأن العدو ضعيف، وقالوا أشياء. كنت أسد الرمال، كان الموت يتخطاك ويخشاك فتطهر الأرض بخطاك. كنت الأرض والعرب، كنت الصمود واللغة. ماتوا من حولي، صراخهم الأخير يمزقني كشظايا لا تعرف الرحمة. صورهم، وجوههم والدماء تنفر منها جحيم لا يفارق. عرفت ذكرياتي وعرفوا ذكرياتي، رحلت أحلامهم الصغيرة معهم، لم يبقى غير صرخة. النساء الثكلى، النساء الثكلى، اسم بغيض وواقع لا يحتمل. تعرفت على معظم نساء العسكر، كنا يجتمعن أكواما حول التلفاز، حفظنا نشرة الأخبار بالكلمة بالحرف، ويقضين ما تبقى من الليل ببكاء ونحيب لا ينتهي. وفي الصباح رأيت جنازتنا منقطع وما زلنا نقف. ماذا بقي منا حتى يحفروا علينا شعاراتهم الجديدة؟ نفس الفحوى، نفس المضامين. لم نقاتل سوى أنفسنا ولم ندمر سوى بعضنا. يا رامز، العالم أصبح مجنونا، أطفال وشيوخ ونساء عزل يساقون إلى الموت. كرهنا الصباح، نتمنى أن لا تشرق شمس على الشرق حتى لا نسمع الأخبار.